Assalam wa marhaba bikoum fi vidéo جديدة مع Tuna pour réussir mon bac. Les révisions pour le bac. Marahedi on a un devoir informatique, l'épreuve pratique. T'as le 27 mai 2013 à 9h30. T'as les sections maths, sciences expérimentales et sciences techniques. Voilà, on va voir l'énoncé مع بعضنا بعد نشوفوا la solution نكتبوها مع بعضنا. Bon, très important أنكم تقراوا ce qui est marqué comme important هنا. شنو يحبوا منا يحبوا une solution modulaire au problème. Donc en d'autres termes je نخدموا les procédures هنا par exemple. Ou qu'on enregistre au fur et à mesure le programme في الدوسيي هذا غاسينا. Donc اقراوها وشوفوا شنو طالبين منكم pour éviter les problèmes كان واحد يسجل في بلاصه غلطه etc. D'accord, on a développé l'énoncé interne. Donc, je note bien, soit n un entier positif non nul, et t un tableau de n entiers positifs. On dit que t est un dérangement si t contient tous les entiers de 1 à n, l'entier i n'est pas à la position i. Par exemple, l'entier 3, mais je vais le faire troisième case du tableau. Dans ce cas, le tableau interne est un dérangement. كلمة زاد أنا عرفتها اليوم ما كنتش نعرفها دوك بدينا بروبليم ديرانجمون ربي يهدي وكا. D'accord, نشوفوا les conditions مع بعضنا مرة أخرى. Donc T contient tous les entiers de 1 à n. Donc نسطروا هذه condition الأولانية très importante نشوفوها من بعد. Deuxième condition, l'entier i n'est pas à la position i, donc T de i est différent de i. نشوفوا مع بعضنا les exemples. خاطر الناس مليح عطاونا des exemples هنا. Le premier exemple, on a un tableau T هذايا اللي هو dérangement. علاش dérangement? La condition الأولانية أنهم tous les entiers de 1 à n موجودين فيه. C'est vérifié. Donc on a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. n نتاعنا égal à 7. وحتى واحد لاو في البلاصة اللي هي accordée ليه genre اللي هي selon الفالور نتاعو. Donc le case 1 فيها 5, case 2 فيها 6, case 3 فيها 2, etc. etc. On a l'exemple 2, un tableau اللي هو ماهوش dérangement. مش خاطر ما يقلقش bon انا personnellement قلقني mais voilà شنو هي المشكله فيه هذا le chiffre 4 était à la position 4 donc هذا اللي كتبنا كل شيء الباقي الكل مشقعب juste le 4 جات في position 4 donc ça suffit باش نقولوا que c'est pas un dérangement. L'exemple 3 ماهوش dérangement non plus. صحيح اللي حتى nombre في الكاز correspondant à sa valeur mais عندنا مشكلة هنا أنه n نتاعنا égal à 7 وعندنا un chiffre qui est 34 اللي هو ماهوش compris ما بين 1 à 7 bon donc خذا بلاصة chiffre آخر de 1 à 7 اللي هو dans ce cas 6 donc la condition هذه أنه t contient tous les entiers de 1 à n ماهيش vérifié. خاطر عندنا un entier déjà البرا من n خذا بلاصة entier آخر. باهي توا شي حب منا السيد. Le travail demandé c'est d'écrire un programme Pascal qui permet de saisir un entier n, on va dire compris entre 5 et 20 inclus, puis de remplir un tableau t par n entiers positifs et d'afficher si t est un dérangement. برشا حكايات يحبوا منا وكما قلنا احنا نحبوا une solution modulaire. Donc كيفاش باش نعملوا شنو هما لي موديول اللي باش نستعملوهم. ديجا نجموها عندنا لي فيرب نتاعنا saisir un entier n. Donc هذا نجمو نعملوا له une procédure على روحها. Puis remplir le tableau. Et puis afficher si t est un dérangement. Donc afficher si t est un dérangement. هذا ما هما معناها les trois procédures de base اللي باش نستعملوهم. Bien sûr نجمو في وسطهم نستعملوا d'autres procédures. نجمو نقولوا أنها البروسيدور الرئيسية نتاعنا هي اللي elle va vérifier si t est un dérangement ou pas. خاطر saisir, remplir هذوكم des procédures de base نعرفوهم. والحكاية اللي spécifique للبروغرام هذا هي afficher si t est un dérangement. D'accord. نمشيو توا مع بعضنا نشوفوا السوليوشن. دونك فوالا توا باش نبداو بالرسمي باش نبداو نكتبوا مع بعضنا سوليوشن للبروبليم اللي يقول لك si un tableau est un dérangement والا لا. عندنا هنا la structure
نتاع les programmes Pascal كيما نعرفوهم programme اسمه RMB pour réussir mon bac use Swing CRT هذه البيبليوتيك نتاعنا كيما تعرفوا عندنا البيجين والاند نتاع لو بروغرام برينسيبال باهي انا j'aime bien commencer نكتب البروغرام كيفاش هكا الشكل نتاعو في الاخر وكل شيء ومن بعد on va déclarer مع بعضنا les procédures و les variables. Donc من الاخر شنو باش يعمل البروغرام؟ On va commencer par saisir l'entier naturel n اللي حاجنا بيه. Donc voilà, on va saisir n. بعد on va remplir le tableau T avec n entier. Donc voilà, et la fonction remplir Tn. On va vérifier si c'est un dérangement ou pas. Ou il va afficher si le tableau est un dérangement ou pas. Donc, بعد procédure, on va la déclarer زيادة. كل شيء va être déclaré بعد ما تخافوش. Donc, la procédure اللي باش نستعملها أنا باش نسميها dérange ولا dérange ولا voilà à la fin G quoi. Pardon. كان dérange هذه égale true, then le programme va afficher LT est un dérangement. Donc, right ln, voilà, excusez-moi, on dit مشكلة مع الكلافيي. Donc, right ln, oh là là, T est un dérangement. Est un tableau dérangement. Et نسكروا السيد. Bon, sinon نحطوا else. جيت là, on a bien sûr T ماهوش dérangement. Donc write ln T n'est pas, pardon, bien sûr avec bois Martine, T n'est pas un dérangement. D'accord? نخلي نكمل الكتابة ونتعدي للديكلاراسيون تاع الدنيا الكل. يا سلام. Voilà, le clavier نتاعي ماهوش ازيرتي على ديك داخل شويه بعضه. Excusez-moi. Mais donc عندنا les procédures saisir, remplir, dérange. Pour l'instant هذوما هما وعندنا les variables n ou t. Donc t variable de type tableau genre array, donc on déclare ce type. Donc on va le nommer tab et il y a array de 20 entiers. خاطر عندنا الأكبر n عندنا احنا هي 20 كما جات في l'énoncé. Donc 1 à 20. Oups. 1 à 20. Très bien. Donc هذا هو التيب نتاعنا 1 à 20 et de quoi integer entier. Ou les variables, on a variable t de type tab. Ou on a n de type entier. Pardon, deux points. N de type entier, integer. Et تفهمي. باهي. نجمو نسجلو خدمتنا تا. دونك هنا سجلنا خدمتنا sous le nom rmb2.pascal. انتوما bien sûr لازم تثبتوا كيفاش تسجلوا خدمتكم. D'accord, on a déclaré les variables déjà. توا نمشيو les fonctions تاعنا اللي نحبوا نعملوهم. و les procédures bien sûr. هنا الفونكسيون اللي باش نبدا بها هي la fonction la plus intéressante
Il y a, disons, noyau, il y a la fonction qui va vérifier si c'est un dérangement ou pas. La fonction هذه سميتها هنا dérange. Donc, on déclare cette fonction dérange. Donc, function dérange. Les arguments اللي باش نحطوهم في وسطها ce sera un argument tableau اللي هو t. وعندنا argument واحد آخر اللي هو n qui sera un entier integer. باهي très bien. ولا الفونكسيون شنو التيب نتاعها؟ احنا استعملناها في if true والا false. donc التيب نتاعها c'est un booléen. donc boolean. ما يتفهمي. On déclare les variables internes de la fonction هذوما اللي هما ماهمش des variables globales mais باش نستعملهم juste الأخت الفونكسيون. Les variables internes عندنا un compteur donc c'est un entier. وعندنا variable أخرى test باش نسميوها اللي هي de type booléen. تا تشوفوني باش نسميوها. نبدأ الفونكسيون تاعنا begin كالعادة. نبداو بالكونتور نتاعنا on l'initialise في 0 ومن بعد الكونتور نتاعنا وحده باش يبدا باش نعملو une boucle repeat باش تتعدى على التابلو نتاعنا الكل باش تثبت سي لي كونديسيون نتاعنا صحاح ولا لا. دونك نبداو on l'initialise في 0 وعندنا une boucle repeat كما قلت لكم باش تبدا طول par i reçoit i plus 1. L'incrémentation نتاع الكونتور نتاعنا. توا باش يبداو لي كونديسيون نتاعنا. دونك الكونديسيون دو باز اللي هي ظاهرة طول باش نثبتو اسكو تي دو اي ايغال اي والا لا. لي كونديسيون الاخرين انو تي دو اي لازم يكون compris entre 1 و n لونتي اللي احنا باش نحطوه. وكونديسيون الاخرى نحبوا tous les entiers يكونوا موجودين في وسط التابلو نتاعنا tous les entiers de 1 à n. اش معناها؟ احنا ديجا on a vérifié انه هو موجود في الانترفال 1 n. دونك توا كيفاش on va vérifier اسكو كلهم موجودين ولا لا؟ on va simplement vérifier اسكو الانتي هذاك جا في التابلو قبل ولا لا. معناها اسكو الانتي هذاك يتعاود في التابلو ولا لا. خاطر كان باش يتعاود الانتي هذاك مرتين يعني اكثر من مره باش تعاود اكثر من مره سا بدير اللي هو باش ياخذ بلاصه نتاع اونتي اخر. فهمت؟ مثلا كان التابلو نتاعنا فيه مرتين لو 2 ثانيه باش تاخذ بلاصه باغ اكزومبل 3. داكوغ كان ان نتاعنا ايغال 7 3 مشات. دونك يولي ما عادش ديرونجمون التابلو نتاعنا. كومون اون فا ترادوير توت سي كونديسيون؟ الكونديسيون الاولى if t de i, t de i, qu'on a un t de i différent de i, et des conditions l'eau l'interne. Pardon, t de i différent de i. And condition ثانية قلنا t de i لازم يكون في كل intervalle هذاك à n. Je suis compris في l'intégrale نكتبو in 1 n 1 بعد نعملو كي 2 بوان لا هذاك مش 1 هذه 1 باقي مش 1 هذه 1 n and condition اللي كنا نقولوا عليها نثبتوا في اللوكورونس نتاعو في التابلو نتاعنا. اش معناها باش نثبتوا في اللوكورونس نتاعو؟ معناها باش نعملوا فونكسيون اخرى ولا بلوتو وي اون فونكسيون باش تعطينا الريزولتا قداش من مره تعاود السيد نومبر انتي هذا في التابلو. دونك باش نكتب نسميها occurrence oc occ ومن بعد on va la déclarer bien sûr comme fonction à part. Donc l'occurrence
la troisième condition entre parenthèses Z, l'occurrence نتاع n فوسط un tableau سامحني l'occurrence نتاع TI l'élément اللي احنا باش اللي احنا واحلين فيه في l'occurrence نتاع TI donc في التابلو T constitué de n éléments. Voilà, لازم تكون exactement 1. ايش معناها تكون exactement 1 معناها TI موجود مرة برك في التابلو ما تعاودش مرتين ما خذي بلاصة حد وحد روح. Très bien, كاين les trois conditions هذوما vérifiées نجم نقولوا اللي السيد التابلو c'est un dérangement. Donc, test va recevoir la variable, la valeur true. Yes, 8. True. Sinon, else, true, else, voilà. Else test متاعنا il reçoit la valeur false. Voilà. باهي هذه سي ان بوكل ريبيت كما قلنا قداش يقعد يعاودها باش يقعد يعاودها حتى لينك يلقى غلطه. اش معنى غلطه في التابلو على بوزيسيون 4 باغ اكزومبل لقى 4 اللي هي هذيا تقول لك سي بون التابلو نتاعنا له ديرونجمون ولا شيء دونك وقتها يخرج من البوكل. هذه لون دي كونديسيون. الكونديسيون الثانيه انه خلطت لاخر تابلو اللي هي معناها كان خلط لاخر تابلو معناها مريقلين وصل حتى لاخر التابلو كل شيء لقاه صحيح وكهو نروحوا على رواحنا. دونك لي كونديسيون تاعنا until test égale false. اوكي هنا باش يقص يروح للدار اور الكونتور نتاعنا اللي هو اي خلط للان اللي هي اللونغور نتاع التابلو نتاعنا. تري بيان هذا التست. ود الفالور نتاع الفونكسيون بوليان نتاعنا ديرانج تاخذ الفالور نتاع تيست دونك ديرانج reçoit test وسلام and هذه الفونكسيون نتاعنا سكرناها ونجم نسجلو. باهي توا on doit déclarer الفونكسيون نتاعنا occurrence اللي استعملناها هنا سميناها اوك. Donc on la déclare قبل الفونكسيون dérange bien sûr. نطلع هنا quelques entrées ونكتبوها function occurrence عندها les arguments تنحطهم بعد هي type نتاعها entier. Donc une fonction de type entier خاطر باش تعطينا finalement قداش من مرة تعاود سيد في وسط التابلو. Les arguments عندنا واحد de type tab un tableau وعندنا n هي longueur نتاع التابلو وعندنا x اللي هو السيد اللي نحب نشوفوا l'occurrence نتاعو في وسط التابلو اللي هما les deux c'est des entiers في الكام نتاعنا هذا. فوالا دونك هذه هي déclaration نتاع الفونكسيون. باهي الفونكسيون هذه باش تستعمل une variable i اللي هي الكونتور و s اللي هي ان انتيي اللي في الاخر الاس باش يعطينا قداش من مره تعاود اللي هي معناها اس هي اون فان كونت لوكورونس نتاعنا داكوغ باش تبدا في البوكل تخدم الاس و اشاك فوا تطلع اشاك فوا فين ما يلقى ان اليمون ايغال ا ليليمون هذاك اللي احنا نلوجو عليه. دونك اون فا لي ديكلاري من توا فاريابل i و s سي دي انتيي integer. On commence la fonction بتاعنا begin
S من الأول il reçoit 0 علاش خاطر مازال ما تعاود حتى مرة السايت. وتوا باش نبداو نعملو اون بوكل باش تحوس في التابلو كامل. دونك on va commencer I reçoit 1 خاطر باش نبدا première case du tableau حتى الآن اللي هي la longueur du tableau. دو ايش باش نعمل؟ نحط الكونديسيون تاعنا كان x est égal à ti l'occurrence نتاعو باش تطلع بواحد. دونك نحطو احنا كان ti égal à x then s reçoit s plus 1. S reçoit s plus 1. Très très bien. في الاخر نتاعنا هذه جونغ البوكل فور نتاعنا والاوكورونس في الاخر elle va recevoir la valeur de s اللي هي قداش من مرة تعاود السايد في وسط التابلو. occurrence reçoit la valeur de s. نعملو and والفونكسيون نتاعنا وفات هنا point virgule bien sûr. وفوالا توا الرسمي عملناه عملنا لا فونكسيون ديرانج و اوكورونس. سجلوا الخدمة تاعنا باش ما نضيعش. توا قعدونا دو فونكسيون اللي هما بلوز او موان كلاسيك اللي هما لا فونكسيون دو سيزي و لا فونكسيون remplir. سيزي شنيا؟ on va saisir juste n. نسألوه l'utilisateur نسألوه قداش تحب طولو التابلو نتاعك يا سيد. Donc نبداو c'est des procédures plutôt c'est pas des fonctions. Dans la procédure de saisie on la déclare ici. L'argument نتاعها c'est un entier. Donc on déclare la variable n comme entier. La variable هذه باش تتسجل في البروغرام principal c'est une variable globale. عندنا دي فونكسيون اخرين بعد باش نستعملوا لك الان هذيك. اوكي دونك هذه لا بروسيدور دو سيزي. نبداو begin voilà. وتعرفوها سي اون بوكل. On va vérifier quelques conditions. اللي احنا نحبوه الانتي هذا compris entre 5 et 20. دونك على ذاك باش نعملوا اون بوكل تقعد تمرج السيد حتى لين يعطينا ان انتي entre 5 et 20. أولا نقعدو نكتبو له right ln وينو هاك الابوستروف وينو يرحم بوك هاو نعملو دوز ابوستروف قبل ما ننساها وين. ونقولو له entrer un entier. Un entier. Voilà توا باش نبداو نمرجوه. نقراو كل لونتي هذاك بريد ln. لونتي هذاك شكونو n بيان سور. والكونديسيون نتاعنا نحبو n نتاعنا inférieur ou égal à 20 ou supérieur ou égal à 5. Donc until oh là là هاي سامحوني خاطر الكلافيي عرفت كلي ازيرتي وكويرتي ودرا شنو مانيش مستانس برشا تخليط مي متخافوش on y arrivera. Donc n inférieur ou égal à 20 هاي 20 عاد زاده يا لطيف. Donc n supérieur ou égal à 5. 5 هنا. Très bien. هذه procédure وارتحنا منها نتصور كل شيء مريقل. هذه سي لا procédure دو سيزي. نعملوا لها تسجيل صغير هنا ماشي الخدمة ما تضيعش. واحد لازم ديما يرد بالو. توا واش نحبو اخر نحبو اون procédure pour remplir le tableau. ايوا خاطر بيسك احنا باش نعملو تيست على التابلو لازم يكون rempli.
نعملو البروسيدور كلاسيك نتاع رومبليساج نتاع تابلو اللي هي باش تكون بالبوكل فور معناها ريان ديكسيبسيونيل ابارامون. دونك بروسيدور سميناها رومبلير احنا اللوطه باش تستعمل لنا كل فاريابل الكبيره تابلو و لونتيي ان اللي خديناه من الفوق ديجا. دونك عندنا فاريابل t de type tab وعندنا مع la variable n de type integer entier. good. نعملوا لها كل بوان فيرغول عجيب. توا كما قلنا باش نعملوا اون بوكل فور. دونك نعملوا الكونتور نتاعنا اللي هو كالعاده i de type entier. نبداو عنا begin وعنا end هذا متاع البروسيدور نتاعنا. نبداو بالسيدة البروسيدور. la boucle for i reçoit 1 حتى 1 voilà i reçoit 1 هاي عاد سامحوني to n ساعات نبدا هكا منرفز. il reçoit n 1 to n 2. On va répéter كالعادة كل مرج هذاك اللي تعرفوه write ln entrer la case اللي عاد يجي في الوسط. فوالا صحيت غنسكروهم فرد مرة قبل ما نبداو نضيع مرة أخرى. entrer la case. الكاز اللي حاجنا بها هي لا كاز اي. دونك يبقى افيشي شكونو ال اي. نعملو له هكا نخرجوها لبر. تري بيان راتي لين انتري لا كاز اي. بعد يقرانا الفالور هذيك ويحطها لنا في التابلو على بوزيسيون تي دو اي. تي دو اي. سي بون بديت نستانس بالكلافيي. هيك شنو هي الكونديسيون اللي نحبوا نمرجوه بها؟ نحبوا ان تي دي اي تكون ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. خاطر كان تتفكروا هذاك اش قلنا احنا من الاول انهم لي زونتيي نتاعنا ناتوريل ستريكتومون سوبيريور ا زيرو. دونك until تي دو اي نعملوا لها هكا سوبيريور وين الاي؟ هاي الاي strictement supérieur à 0. Les عاد 0. voilà. بعدها تجي الاند اللي احنا ديجا حاطينها. سي بون. دونك نورمالمون هذا هو البروغرام نتاعنا. بيان سور il se peut راني عملت دي فوت تاع اورثوغراف سانتاكس ولا حكايه. دونك pour l'instant نسجلو و on va essayer de l'exécuter ensemble. أنا مطلع فيسا فماشي غلطة. apparemment non je crois que c'est bon mais واحد ما يعرفش ديما تخرج une erreur ولا deux au cours de la compilation. donc هكا شنو باش نجربوا احنا توا مع بعضنا. ما هي توا جون باش نثبتوا جوست كان فماشي دي زيرور ولا جوست نعملوا سجلنا البروغرام تاعنا ونشوفوا كومبيلي وهو يعطينا لي زيرور. فوالا ها هنا for i من 1 حتى الان. فوالا نسجلوا مرة أخرى نشوفوا فماشي غلطة أخرى بالاف 9 باش فما هذه بوان فيرغول ولازمنا نردو بين هذه في الفونكسيون ديرونج كالعادة. نشوفوا مرة أخرى كيف فماش حاجة أخرى. شوف هنا كاريمون معناها كلي ما حطيتش شنيا لوكورونس قلتلو ça arrive. donc على ذاك باهي ديما حتى من بعد كي تبروغرامي تخدم في البروغراماسيون سي تري ريكورون انها تصير الحكايه هذيك. دونك vous inquiétez pas. هنا لوكورونس قلنا نحبوها ايغال ا 1 معناها شوف نحبوها ايغال ا 1 معناها التابلو صارت فيه السيد هذاك موجود مره برك في التابلو.
حد ما ياخذ بلاصة حد عباد منظمين. باهي داكوغ غلطت في التسمية متاع اسم البروسيدور. هنا سميتها سيزير الفوق ديكلاري تا سيزي دونك تنبدلها هنا وكا نسجلو ونتوكلو على ربي ونعملو كومبيلي تاتا تيرميني افيك سوكسي. باهي توا لازم نعملو ان بتي تيست. exécuter le programme تاعنا. باهي يسألك entrer en entier. احنا باش نعملو كيما قال لنا عطانا les exemples تاعنا عطانا un entier qui est égal à 7. on va entrer l'entier 7. احنا خنتبولدو عليه شوية نحطولو 26. علاش؟ باش نشوفو يعاود يسألنا ولا ما عجبتوش نحطولو 3. 3 ما عجبتوش نقسم البلاد نتاعنا ونحطولو 7. عجبته قالك عطينا الكاس 1. احنا تو باش نعملو كيما كتبلو الاولاني اللي طلع ان ديرونجمون. في الكاس 1 on avait un 5. في الكاس 2 خلينا نتبولدو عليه مرة أخرى. نعطيه في الكاس 2 allez-y من بعد نعطيه 6. نعطيه مرة أخرى كاس 3 2. الكاس 4 1 بعدها تجي 7 بعد 4 بعد 3. هذايا نورمالمون يطلع ان ديرونجمون. اكزاكتومون جابهولك ديرونجمون. باهي نجربو توا ليكزامبل الثاني اللي هو عطاهولنا في لينونسي. دونك اون فا اكزيكوتي انكور اون فوا اكتبلو كلي قلنا تي دو 4 طلعت لنا فيه 4 دونك اوتوماتيكمون ما عادش ديرونجمون. انتري ان انتيي توتو نحطولو 7. on a déjà vérifié اللي السيد نتاعنا يخدم. نكاز 1 فيها 6 6 pardon encore 6. voilà entrée la case 1 6. la case 2 فيها 3. la case 3 عنا 2 بعد عنا 4. في الكاس 4 هذه هي اللي عملت لنا المشاكل الكل. 7 5 1 ولقينا انو التابلو تاعنا ماهوش ديرونجمون ياسر حلو. اكور توا قعدنا اكل اكزامبل الاخراني اللي هو زاد طلع ماهوش ديرونجمون خاطر فيه الشيفر ولو نومبر 34 اللي خذانا بلاصه الستة اللي هو هلك لنا كالكونديسيون تاعنا اللي التابلو نتاعنا لازم فيه تو لي زونتيي دو 1 à n اللي هي في الكام تاعنا ايكال 7. هنا on va exécuter مرة أخرى. لونتي نتاعنا كيما قلنا 7 والكاس 1 نتاع التابلو ميساج خلينا نتبولدو شوية نحطولو كاس 1 ايكال 0 خاطر تفكروا احنا في البروسيدور اللي سميناها رومبلير حاطين كونديسيون لازم يكون ستريكتومون سوبيريور ا 0. دونك نجربو في لا كاس 1 0 ما عجبتوش خلينا انتري لا كاز 1. فيليسيتاسيون الكود نتاعنا قاعد يخدم بالباهي. دونك الكاز 1 اللي عطاها لنا هي 5. الكاز 2 هي الكاز العجيبه اللي هي 34. هذه اللي عملت لنا المشاكل الكل وقصت لنا على البروسيدور نتاع الفيريفيكاسيون او بلوتو الفونكسيون نتاع الفيريفيكاسيون سامحوني. والكونتور قص غادي وروح لدارو وتغشش اتسيتيرا. باهي الكاس 5 نعاود نتبولدو عليه نحطو له 0 ولا نحطو له موان 6 باغ اكزومبل. ما عجبتوش دونك نقسم البلاد ونحطو له الكاس 5 نتاعنا الفالور نتاعها 7. الكاس 6 الفالور نتاعها 4 والاخرانيه الفالور نتاعها 3. هذا تابلو جوست تاع لونسيان نتاعنا اللي هو كما قلنا طلع ماهوش ديرونجمون على خاطر الكاس 2 فيها شيفر 34. genre 6 l'entier 6 ماهوش موجود في التابلو pourtant هو كومبري ما بين 1 و 7. ننزلو انتري ونشوف باش يخرج لنا. خرج لنا اليتي ني با ان ديرونجمون. دونك الكود نتاعنا ابارامون قاعد يخدم لاباس عليه
الناس الكل فرحانين وتنجموا تروحوا لدياركم فرحين مسرورين وتنجموا تقولوا اللي نتوما vous avez réussi cette épreuve de bac تاع عام 2013 مش متاع السنة. Pour l'épreuve نتاع السنة on vous souhaite bonne chance ou bon travail وما تسترسيوش. je suis sûr que vous allez y arriver. عملوا طلع على الفيديو الاخرين نتاعنا وجسبير نكونوا هكا ساهمنا بحاجة في النجاح نتاعكم. ça nous fera très très plaisir. À bientôt إن شاء الله في فيديو أخرى.